فك العزلة le désenclavement de la population effet آخر offre des offres d'emploi الناس يخدموا donc des offres d'emploi حاجة أخرى des effets économiques pour les marchandises السلعة حاولوا تجاوبوا عليه كتبوا هادشي فرونسي اللي تنقول وخلوا لي سوا في كومونتير من الأحسن باش تطلع لاشين اولا صيفطوا ليا بار واتساب لان باش الفرونسي حتى هي مهمه في لي ريبونس ديالكم. Exercice numéro 2. Sur quoi nous renseignent les essais géotechniques اللي لتحت؟ شنو كيعطونا هاد لي زيسي اللي لتحت؟ السؤال تيختلف من ليكزامان يا اما غيعطوكم هذا غيعاودوه لكم تيل كيل يا اما تيقول لك شنو هما لي زيسي اللي تنكاركتيريزيهم لي ماتيريو وراه هضرت عليهم في واحد الفيديو اللي كان فيه هاد السؤال وجاوبت عليه راه رجعوا لي فيديو ديال الكونكور غادي تلقاوه حطيت دابا لحد الساعه دو فيديو هذا هو الثالث. لو سي بي ار الكاليفورنيان بيرنينغ راسيو هذا كيعطيني لابورطونس دي سول تو سامبلومون قسوحيه ديال التربه لابورطونس دو سول سي بي ار. لي ليميت داتربرغ لي سي ليميت داتربرغ كتعطيني لا بلاستيسيتي يعني لا بروبروتي النقاوه ديال داك لو سول تنقولوا لا بروبروتي يعني ما يكونوش فيه لي زيليمون ارجيلو بزاف لي زيليمون فان. ليكيفالون دو سابل حتى هي كتعطينا رونسيون سيغ لا بروبروتي دي سول يعني النقاوه ديال لي سول تنقولوا النقاوه يعني ما فيهمش لي زيليمون فان بزاف. لا فالور او بلو دو ميثيلين حتى هي لا ميم شوز كتسمى الفي بي اس ولا الفالور او بلو دو ميثيلين كتعطيني لا بروبروتي دو سول يعني لو بورسونتاج لان كتعطيني لان هاد لي سيل في بي اس اللي كنخدمها شنو كنديرو كنخدمو بلود ميثيلين كنشوفو لابسوربسيون لان قد ما كان السول ارجيلو كي ابسوربي الماء بزاف وكيتكونفلا هذا ديفو دونك هو كتعطينا شحال البورسونتاج ديال لي زيليمون فان في السول. لوس انجليس اولا كيترمز ليها بالال ا كتعطيني لا دورتي القسوحيه مي لا دورتي او كوا او شوك ما كنخدموش بالماء لا دورتي او شوك ضد الاصطدام او الصدمات. لو ميكرو دوفال اوميد او اللي كيتسمى لو ميكرو دوفال اون نو كنرمزو ليه ب ام دي او ولا اون بريزونس دولو هذا تيعطيني معلومات حول لا ريزيستونس ا ليزور مقاومه الاحتكاك لا دورتي بجوجهم كيعطيونا لا دورتي غتكتبوا لهم لا دورتي في الاول لا دورتي لا ريزيستونس او شوك وفي الثاني لا دورتي ديروا لهم بين قوسين لا ريزيستونس ا ليزور. D'accord, Los Angeles, la dureté, بين قوسين la résistance au choc, le MDE, la dureté, بين قوسين la résistance à l'usure. Exercice numéro 3. Pour le dimensionnement des chaussées, quel est le trafic pris en compte pour les projets routiers au Maroc? D'accord. Donc le trafic pris en compte pour le trafic au Maroc, c'est le TMGA, le trafic moyen journalier annuel des poids lourds supérieurs à 8 tonnes. تنحسبوا غير les poids lourds اللي اكثر من 8 طن. داكوغ داكشي علاش عندنا من تي بي ال 1 حتى ل تي بي ال 6 trafic poids lourd و un poids lourd selon le catalogue de dimensionnement ولا كيتسمى لو كاتالوج دي ستركتور تيب شوسي نوف 1995 كنحسبوا بلي بوا لوغ اللي اكثر من 8 طن. بالنسبه للمانييل دو رونفورسمون الا بغينا غير نجدو شي طريق تنحسبوا بلي بوا لوغ ابارتير من 1.5 من 1.5 طن. Donnez un exemple de chacun du type de chaussée suivant. وعطوني لي كوش كي كومبوز لا شوسي بيان سور قالك في كل كامل هاد الثلاثه اللي غنهضر لكم عليهم دابا غتعطيهم الكوش دو فونداسيون الكوش دو باز اي لا كوش دو رولمون. قالك اون شوسي سوبل تيكون فيها جي ان تي و لي ليون هيدروكربوني نديرو لهم ساهله ديروا لهم في الاول ديروا لهم في هاد السوبل جي ان اف 1 مع الجي ام بي مع الروفيتمون سوبرفيسيال سي بون جي ان اف 1 مع جي ام بي زيدوا لهم نتوما باش تبينوا لكم فاهمين زيدوا لهم لامبرينياسيون زائد روفيتمون سوبرفيسيال والفيديو اللي سبق راه هضرنا على لامبرينياسيون. نمشيو للسومي ريجيد خلو الاخر بوحدها نمشيو للسومي ريجيد. السومي ريجيد سهله السومي ريجيد تيكون فيها
جي ان تي ولا كيكون فيها لي ليون هيدروكربوني ولا جي ان تي مع دي دال اون بيطون. مثلا غادي نقولوا ليهم جي ان اف، نخلوها جي ان اف 2 مع جي ان بي، ولا نديرو مثلا مع الكراف اميليوري او سيمون جي ا سي، والفوق نديرو مثلا ليو هيدروكربوني ولا نديرو دال اون بيطون با د بروبليم. نمشيو لبيتيمينوز ايبيس نخدمو فيه غير بالبيتيم، نديرو جي بي اف غراف بيتيمينوز بور كوش دو فونداسيون جي بي اف مع جي بي بي غراف بيتيمينوز بور كوش دو باز، والفوق نديرو لونغوبي. ولا بغينا نبينو لي مفاهمين نزيدو ما بين جي بي بي وما بين لو بي اون كوش d'accrochage. Voilà. Donc, merci beaucoup pour votre attention. On تشوفوا في la correction ديال d'autres examens. ما تنسوش تابوناو في la chaîne و تبارطاجيو la vidéo.